12 ديال الليل، غادي نمشيو نعسو دابا. 4 الصباح، يلا غادي نفيقو دابا. أنا نضت مشيت توضيت، غسلت سناني، أنا خرجت باش نديماري الطوموبيل باش تسخن من الداخل، حيتاش كتكون باردة من الداخل، كنسخنها عاد كنرجع نلبس حوايجي. هنايا كنصلي الصبح. صافي دابا نط نلبس حوايجي. هنا غادي نخرج باش نمشي للخدمة. غادي نقولوا أذكار الصباح. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ربي أعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده، ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. صافي هنا نشد الطريق للخدمة. كتصب الشتا اليوم، كاين الريح. صافي هنا وصلت للخدمة. هنا غادي نديرو الوقت اللي دخلنا فيه. صافي هنا غادي نمشي نشرب الماء ونشرب البروتين والحليب، غادي نفطر بهم. صافي هنا غادي نبداو الخدمة، نشوفو واش عندنا اليوم واش نديرو. صافي هنا سالينا الخدمة، غادي نمشي نتغدى. هنا كناكل الروز وشوية اللحم وشوية الشلاض، ضروري من الحار. كنرجعو للخدمة. هذا الفريغو. هنا ندخلو نكملو الخدمة، نديرو واحد العملية. نمشيو نصلو الظهر. صافي هنا نخرجو نمشيو للدار، سالينا الخدمة. هنا وصلنا للدار، صافي غادي ندخلو للدار. المهم ترقبوا الجزء الثاني من الروتين ديال.